سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو صباح او مساء وقت شفتوا هذا الفيديو. ونقول لكم مساء الخير ولا صباح الخير، صباح التفاؤل، صباح الطاقة الايجابية ان شاء الله. كما راكم تشوفوا اليوم يوم على حال العمل، الله غالب اليوم لازم نخدم malgré que راهي فيشطه في المانيا، عندهم عيد اتحاد الالمانيتين، mais بصح الحلواجيات ديما يخدموا فيشطه ولا ماشي فيشطه، كاينه خدمة. كما راكم تشوفوا معايا كما قلت لكم راني حاكمه الطريق ان شاء الله للعمل تاعي. نوريكم اليوم واش درت في العمل. كيكات اللي كملت عملتهم تاع المرة اللي فاتت اللي قلت لك باش نشبحوا بهم la vitrine الفوقه. نوري لكم واش درت اليوم، تبعوا معايا. السلامة البنات، هاني وصلت لخدمتي. هادو ما درتهم البارح وجدتهم. Bon نوريكم بك واش وجدت. هدايا نغطيهم باش ما يجيش عليهم الدبان ولا. وجد هدايا براوني كما تشوفوا هذا، ومع ندير فوقه la crème. وجدت هدايا عندي commande تاع وحده عيد ميلاد، كيكة عيد ميلاد، وبعد كنت نوريها لكم. راني حنخدمها اليوم بصح غدوه راح ندير لها décoration. وهادو ما وجدتهم باش ندير داخلهم cheesecake crème. دوك نوريها لكم كيفاش راني حنخدمها cheesecake crème نديرها لداخل. وهادو جبتهم دوكا من الفريجيدير، هادو ما راني حندير لهم لوتوس من الفوق ونطلعهم ان شاء الله باش يبيعوه. هيا البنات نتلاقاو من بعد كي تبدا الخدمة نوري لكم. كما راكم تشوفوا البنات هنايا راني بديت la crème تاع تشيز كيك باش نحطها لداخل هذوك les moules اللي طيبتهم. هذه la crème درتها ليلة من قبل هنايا وحطيتها في الثلاجة. ان شاء الله المرة الجاية نديروها مع بعض، ندير لكم فيديو كيفاش نطلعها ان شاء الله. شوفوا واش ندير دوكا تيك هنايا. دوك نحكم الحاجة الاولى الميزان تاعي، راني نحط في الميزان تاعي ونجيب، انا نقول لكم ديما ميزان تاعي حاجة تاعي البنات، الميزان ماشي تاعي والميزان تاع الخدمة. المهم نجيب الميزان نحطو ونبدا نوزن. انا ندير هنايا كيلو، يعني ريتلا كما نقولوا تاع la crème، ريتلا و550 في الواحد في ال moule تاع 26 سنتي كما راكم تشوفوا. لازم نقيس، عندي 4. واش درت هنا؟ درت 3 لوتوس ووحده اوريو. راني رايحة نطيبهم هادوما. هذا cheese crème اللي يطيب ماشي اللي ما يطيبش، هذا اللي يطيب كما راكم تشوفوا. نعمرهم مليح، و déjà من قبل سخنت ال four تاعي على درجه حرارة 200، نخليه حتى كي يطيب واحد 10 دقائق، ومن بعد نقص له كاع يتيك على درجه 110، نخليه 60 دقيقة يعني ساعة باش يطيب كما راكم تشوفوا. هذه هي اوريو cakes. واش درت انا هنايا؟ حكمت الاوريو cakes ومن بعد نوريكم كاع يديك ان شاء الله بالعقل بالعقل نطلع لكم في les vidéos. كما راكم تشوفوا هذا المكان تاع العمل تاعي بدلته، ولا راكم تشوفوا بدلت مكان العمل تاعي. ان شاء الله نطلعكم فيديو ونقول لكم علاش بدلت مكان العمل تاعي. كما شفتوا وريته لكم كما عمرتهم وحطيتهم يطيبوا. هنايا الفيديو تقطع لي، كنت نوري لكم بلي هنايا هذاك تشيز كيك ها هو درت له لوتوس كريم من الفوق برك وزينته، وهذا مكان وحطيته. هنا راني ندير في cheese crème، درتها لكم déjà خطره في القناة تاعي، طلعت لكم بها رافايلو كيكة لا رافايلو. هنايا واش حطيت؟ حطيت الزبدة تاعي، راني حنحط السكر تاعي، نطلعهم كاع كيف كيف، ومن بعد هذيك راني حنزيد فيلادلفيا. يعني سهلة بزاف بزاف وبنينه، وتقدروا تحشوا بها الكيكات، ديروها فوق تشيز كيك، يعني هاد la crème هذه تستعملوها في حوايج بزاف. ما ننساوش تاني اللي دخلوا جدد معنا في القناة نقول لهم مرحبا بكم، نورتوا قناتي. ما تنساوش تبعوا الفيديو حتى الاخر، لازم تكون عندكم شوية طولة بال مع les vidéos، كملوه من فضلكم حتى الاخر باش تشوفوا كيفاش خدمت الكيكات تاع اللي قلت لكم اليوم تاع المرة اللي فاتت، هذوك اللي جبتهم من الفوق ونحيت لهم كاع يتيك هذيك la crème اللي كانت خسرت، وعاود سقمتهم كاع يتيك، وباش نطلعهم الفوق اللي نحطهم في la vitrine. كملوا الفيديو حتى الاخر، ما تنسونيش bien sûr بالدعم تاعكم ب j'aime، ما تنسونيش بالتعليقات تاعكم اللي راح تحفزني اكثر واكثر ان شاء الله باش نحط فيديوهات اكثر. كما راكم تشوفوا راني دوكا ديك باليد برك، كما راكم تشوفوا بالروبو تاع اليد راه برك راني نطلع فيها. اللي يحب يطلعها في ال pétrin bien sûr طلعها في ال pétrin. هنا واش درت؟ هنا كانت عندي commande تاع واحد الكيكه. راني نوجدها. طيبت موسكوتشو كيما راكم تشوفوا ثلاثه، la génoise normale كيما اللي درتها لكم في القناة تاعي. تحبوا كاش نهار كيف كيف نعاود لكم la génoise اللي راني نديرها في الخدمه، ماشي مشكل. كتبوا لي في التعليقات تاعكم باللي راكم حابين ندير لكم génoise vidéo من الخدمه، ماشي مشكل. كيما راكم تشوفوا قسمتها هنايا على ثلاثه، جبت الوسمو باش نحطها من التحت، نحي هذاك الفوقاني parce que داك الفوقاني يقعد شغل يجي شوية هكا يابس ما نسحقوش، ونقسمها هكا كيما راكم تشوفوا على ثلاثه. ما درتهاش بزاف خشينه، اللي يحب يقطعها خشينه يقطعها خشينه، يسمى يقطعها على زوج. هنايا واش شحال القطر تاعها؟ هنا القطر تاعها 20 سنتي كيما راكم تشوفوا. Normalement يبان ماهيش تبان بزاف كبيرة parce que كبيرة 26 سنتي، تبان شوية كبيره. واش درت هنايا؟ جبت الوسمو تاعي اللي نحط فيه la tarte كما راكم تشوفوا، درت sirop normal، sirop، درت كيله تاع سكر مع 2 كيلات ماء وشوية قارص، راني نشربها فيها مليح. ومن بعد واش ندير؟ نحكم الميزان ونوزن هذيك cheese crème اللي درتها، كريمة الجبن اللي حطيتها. وندير درت هنايا في كل طبقه درت 200 غرام تاع كريمة الجبن، ونزيد نحط كيما راكم تشوفوا deuxième، نعبز عليها شوية من الفوق ونزيد نشمخها بالشربات تاعي. اللي حبت bien sûr الشربات تاعها تنكهها باي نكهة اللي هي حبت، اللي حبت ديرها في la tarte تاعها. انا هما حبوها normal، cheesecake normal بلا حتى نكهه، على بها راني ندير فيها simple وتجي بزاف بزاف بنينه. Voilà كيما راكم تشوفوا، donc هذيك نكمل هكا حتى كي نكمل la tarte تاعي كاع يتيك. راني نوريكم برك هكا في الطبقات، وكي نكملها راني حنغلفها ونحطها في الثلاجة حتى الغدوه من داك باش راني رايحة نشبحها. يعني حاجة سهلة بزاف بزاف، une fois تتعلموا برك la génoise كيفاش طلعوها ومن بعد تيك les crèmes ساهلين. درت لكم بزاف في القناة تاعي يعني كيفاش تطلعوا les tartes هكايا. درت لكم كريمه la crème au beurre française، كريمة الفرنسيه، درت لكم كريمة الزبدة الايطاليه، درت لكم السويسريه، درت لكم كريمة الزبدة الالمانيه، درت لكم les crèmes. Voilà كيما راكم تشوفوا كي كملتها غلفتها مليح بهذا هدايا مليح باش ما يتلصقليش la crème في هكا في ال cerceau تاعي، وما داتيك باش نحيه هذه حتساعدني. Voilà حكمته مليح مليح، لازم تزبطيه مليح مليح، وحطيته في المجمد. هنا حطيتها في المجمد. Bon البنات شوفوا هنا راني طيبتو تشيز كيك راك حطيته ثلاثة، درت ثلاثة لوتوس ووحدة هذه اوريو، وبعد تيك ندير لهم la crème من الفوق. Bon وهنايا نوري لكم كيفاش زينت الكيكات كيما قلت لكم، لاني حنطلعهم نحطهم في la vitrine. ها هي هذه الكيكه الاولى، ما وريت لكمش التفاصيل كيفاش خدمتها كيفاش، الله غالب ما كانش عندي الوقت باش نصور، mais بصح راني وريت لكم à peu près كيفاش راني درتها، لانه هاد الكيكات ماشي كيكات تاع الصح، يسمى هادو كيما قلت لكم باك باش نحطوهم في la vitrine باش يشوفوهم الناس ويعرفوا بلي حنا رانا نخدموا كيكات باش يكومونديو من عندنا. هذه هي، هذه تشوفوا فيها بالشكل بالشوكولا، هذه في ال noir بال doré كيما راكم تشوفوا فيها. شوفوا خرجت يعني simple وشابه. Voilà تحبوا زيدوا تزينوها اكثر زينوها اكثر، انا حبيت نديرها في ال simple. هذه كما راكم تشوفوا فيها تاني ب les papillons كما يقولوا بالالمانيه Schmetterling و la crème au beurre. انا واش من la crème au beurre هنا استعملت كريمة الزبدة السويسريه اللي نستعملها انايا في les crèmes تاعي من الفوق، يعني باش نغلف بها les tartes تاعي. هي احسن حاجة كريمة الزبدة السويسريه ولا الايطالية، هاد الزوج. Bon هذه كيف كيف نفس الشيء كما راكم تشوفوا. هذه كانت عندي commande، درتها، شوفوا شحال خرجت تاني شابه، وريتها لكم تاني كيف كيف مع الكيكات. وهذه تاني نفس الشيء زينتها. وكاين كيكة واحدة اخرى مازال ما كملتش التزيين تاعها parce que خصوني les papillons ما شريتش، ومن بعد كي نزينها نحطها لكم في الفيديو كيما راكم تشوفوا. هذا هما كيما يقولوا اليوم تاعي كيفاش جوزتو في الخدمة، وان شاء الله يكون تاني خفيف وظريف عليكم، يكون يعجبكم الفيديو. ما تنسونيش ب j'aime وتعليقات تاعكم وتشجيعات تاعكم bien sûr. البنات نتلاقاو باذن الله في فيديو واحد اخر. تهلاو في روحكم، تهلاو في الناس اللي يحبوكم، والسلام ورحمة الله تعالى وبركاته.